لا لا حمار. اذا تبغى تشتري اغراض فورتنايت لطرق اب، رابط في ال description، ولا تنسون تستخدمون كودي VSL عشان يخفض لكم 7%. في بداية المقطع حبيت اقول لكم لا تنسون زر ال like، ثاني شيء يا ليت اشوف دعم على هذا المقطع قد ما تقدرون، واذا تبون مقاطع اكثر من كذا نفس طريقه اللعب او نفس طريقه المقطع يا ليت تكتبوا لي في الكومنتات. وثالث شيء رابط قناتي في تويتش تحت في ال description، تابعوني عليها وفعلوا زر التنبيهات فيها، لاني باذن الله راح ابث حتى ايام العيد، لكن كذا يعني وقت شاطح، فهمتوا؟ مثلا مرة الصبح، مرة الظهر، مرة العصر، شيء زي كذا. تابعوني هناك وفعلوا زر التنبيهات اهم شيء. اذا ما فعلت زر التنبيهات في اليوتيوب فعل اهم شيء بعد، لاني انزل مقاطع الاغلب ما اشوفها، فيا ريت تفعلون زر التنبيهات. والله يسعدكم مثل ما سعدتوني على الدعم اللي بعد موتة القناة بديت ترجع الدعم على خفيف، فيعطيكم العافية جميعا. بس هذا كان عندي، ادري اني طولت لكن اعتذر. ان شاء الله تستمتعون في المقطع وخليكم على المقطع. خلامتي ايه ادب لامتك. يلا تسر انا تسر بزر كل شيء. تأكد انت بس. يا رب انزل يا رب انزل. شباب ايش تسوي الحين؟ خذيته 200. لا ما خذيته بعد. ما في. ولا عشان خذت بوستر جباه. شلون؟ والله اني لصق فيها والله. ايه لازم ترى خشب يا سلوم ولا؟ ادري خشب اخر شيء، خشب الارضية اللي هناك فهمت؟ ايه انا اقصد الارضية. ايه عشان كذا غير. اصبر خلينا نشوف كم ضربه لازم. انتم لا جهاد حيوان كلب. مرحبا شباب. متأكد انه بقي طقه؟ اي متأكد، جربت. جرب على واحدة ورجع. انت تتأكد زيادة. بس. لا عنك يا جهاد. يمين بالله في الغلط يا محمد، يمين بالله انه في الغلط. يا محمد يا محمد، طب والمصحف الشريف ما هعمل كده تاني. يا محمد يا محمد، طب اعمل لك ايه عشان تصالحني؟ سبحان الله. على فمك كانت. يا حيوان يوه والله صدمني الكلب. درفت من اعطيته واحدة بغيت. حيوان كلب. بالله انه في الغلط. يا ساتر. والله فل شباب خذوا سيارة. يا الحيوان اقسم بالله. بسلفهم. وش ما قاعد اسوي شيء يا كريم، ما تموت. لا يا غبي. لا حمار. هذا كريم. اغراضي. هذا اغراضك. لا صدق ولا شيء لي. هذا وينه؟ الو يا انا ايش دخلني؟ طيب انا ايش دخلني؟ والله هو ما قال جهاد وينك قبضت انا خلاص. لو تشوف كيف محمد قد. بسم الله عليه بسم الله عليه بسم الله عليه. مات. يا شربوا مويه شربوا مويه. اي كسر حاول تطيح الذا. بيدك ولا وين؟ انا حاط بالكاكس. وش يعني؟ انا حاط هذا اللي فوق عشان تصعب فهمتوا؟ عشان ما هذا. تأكد. اكشن. ما ابني صح؟ ما تبني بس pickaxe. ممنوع. هاي حيوان ما شفته والله كلب. سلام شباب. كيس اي كيس اي كيس اي forever. لا شباب عندي خش صح؟ لا اصبر. لا خلاص هو كذا عاد بخش يطب عندي. سلامات. حلو يا محمد يطب عندي. اي صح المفروض لما طب ما مكان بعيد عنه. جاد على كيف امك ما عندك تطلع المفروض انا اسكر. ايه جاد سويت انت. عندي وش؟ خلاص ما عندي وش. باقي محمد بس يلا. طبيت بالغلط. وخر. والله سمعت كل العالم. تو تكسر حكاتك انت. لازم أما. تروح هنا عند الاستاذ. قطع شكله. لا طيح نفسي. حمار يبغى يطيحني. يجي فوق. احلى فعاليات الرقص. السلام عليكم شباب. والله العظيم ابغى اطقه بس ما مداني. يعني قالك تحمسني كذا. فعاليات حلوة. نفس تفكير. يا عيال خلصت. لا والله طقيت، والله طقيت، والله طقيت والله. زبدة زبدة. كل واحد يمسك زاوية. طيب ممنوع سلاح. okay. من يحط فخ الحيوان؟ جهاد. sniper. انا طحنا مع بعض. طيح معي. فاز محمد، فاز. هات تريفة اللي ينقفط يا حيوان. يا عيال شوفكم على خير. سلام. يلا يلا 3 2 كل واحد يمسك زاوية. 1 جو. احلى glitch التكسير يجيك من الحين. هلا ابي. ايه من مكسورة ذي، الله ياخذ بيسكم. من اللي ذل وراي؟ لا يا عيال، لا لا. ليش واحد من وراي. ايه وش اللي تطلع برا؟ وين جهاد؟ معليش انا برجع والله معليش. حقده. وش خلاص خلاص ما بدينا جهاد، ما بدينا. العب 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 عادي، العب العب العب. بدينا العب. والله ما ياخذ كم. طحت بالغلط، طحت بالغلط. sniper. انا بالزاوية، okay انا بالزاوية. سيجي يقول calculated. يلا sniper calculated. ايه ما طق ليه؟ ما طق. المخ هنا يشتغل يا ابوي. يا كمل كمل. هذا تمارين اللي خلتني افوز. يا sniper. 2 1. تخاف يطيح نفسه. طيب ليش؟ الله ياخذ. ابقى واحد. ايه احقد على اللي فوق. ما ربطتوها يا عيال. يا عيال على اللي فوق، على اللي فوق، على اللي فوق. محمد طب كيف تنزل انت؟ sniper. لا ولد ولد عليه. سالفة أولية يا شباب. وبس لين كان نهاية المقطع، ان شاء الله المقطع عجبكم، اقسم بالله تعبت في المونتاج، فيا ليت يا ليت يا ليت يعجبكم المقطع، بس هذا اللي قدرت اطلع فيه صراحة، كنت ابغى اطلع اكثر دقائق عشان تستمتعون اكثر، و بس اشوفكم على خير.